بتبدأ الأحداث بولد صغير بيجري، الظاهر إن في حد بيطارده لأنه كان خايف جدا، كان معاه حيوانه الأليف مخبيه في هدومه. فجأة وهو بيهرب بيخبط في حاجة خفية وبيقع على الأرض وبيقع عليه أعمدة حديد. مين اللي بيطارده وعايز منه إيه؟ ده اللي هنعرفه في حكايتنا النهاردة. كينتو ولد صغير عنده 11 سنة. كنت بيحكي الحكايه دي لزمايله في الفصل لما المدرسه بتطلب من كل واحد انه يتكلم عن حيوانه الاليف، ولما المدرسه بتسمع كل ده بتتوتر وبتساله لو كان اتخلص من ديمون ده، بس هو بيفاجئه وبيقول لها انه جايبه معاه في الشنطه علشان يوريه لزمايله. ساعتها المدرسه بتخاف من الديمون هي وكل الاطفال وبتقول له يتخلص منها بسرعه. بنعرف ان الناس في الفتره دي كانوا بيكرهوا كائنات الديمون اللي ظهرت فجاه وانتشرت في العالم، وكنتو ما كانش فاهم ليه الناس بتكره كائنات الديمون، بيعاملوها وحش كده وعاوزين يتخلصوا منها، وكان شايف انها كانت كائنات لطيفه جدا ومميزه. في الوقت اللي كان ماشي في الشارع راجع بيته بيوقفوا 3 من زمايله المتنمرين عايزين ياخدوا منه ديمون بتاعه، يقولوا له انهم لازم يقتلوها زي ما اهاليهم قالوا لهم يقتلوا اي ديمون يشوفوه لانه خطر عليهم. ساعتها بتشوفهم واحده وبتبعدهم عن كنتو، بس لما بتشوف ديمون بتاعه بتتغير وكانت عاوزه تاخده منه وتقتله، بس كنتو بيهرب بسرعه. بتشوف في الاخبار ان جسيمات الديمون بتنتشر في العالم كله مع الهواء الملوث بالاشعاعات النوويه من موقع تجارب نووي انفجر من فتره، وكل البشريه كانت بتنفر من الكائنات دي بشكل غريب وبيقتلوا اللي يقدروا عليه منها. والدة كنتو كانت شغاله في المطعم، لما بتشوف الخبر ده بتستغرب لان كنتو عنده ديمون وده خاص بيه زيه زي القطه تمام، ولما بتعرف ان الديمون ممكن يكون خطر على ابنها بتقترح عليه انه يتخلص منه بعد ما خلص مشروع العلمي في المدرسه، بس لما بتلاقي كنتو متعلق بان الديمون مش بيهون عليها تزعله وبتخليه يحتفظ بيها. بعد 3 شهور كانت أنا كبرت شوية بس مش كتير، وكان كنتو علاقته بيها بقت أقوى وملوش أي أصدقاء غيرها، لا كان بيكلم حد ولا بيلعب مع حد غير أنا. في يوم وهو بيلعب معاه في الحديقة بيسمع صوت ديمون قريب فبيستخبى ورا شجرة علشان يشوف فيه إيه. ساعتها بيلاقي 2 من مروضين الديمون ومعاهم 2 من الديمون اللي بيتحكموا فيهم من خلال طوق متوصل بجهازهم العصبي، بيجبروهم على طاعتهم بالصعق من الطوق ده. ال2 دول كانوا بيخلوا الديمونز اللي معاهم يقتلوا كل الديمون اللي في الغابة علشان يقللوا عددهم، بس واحد منهم بيكهرب الديمون بتاعه لغايه ما بيقتله وبيمشي مع زميله. وقتها كنتو بيروح يشوف من قريب بياخد الطوق من على الديمون الميت مع انه بايظ وبيلبسه الأنة علشان محدش يعرف انها مش مروضه ويقتلها، وبعد ما بيدفن كل الديمون اللي ماتوا بيرجع بيته. لما كان بيتعشى ازازه بتقع من على الترابيزه فجاه بتختفي. ساعتها كنتو بيكتشف ان أن عندها قوة غريبة ومدهشة وهي انها بتعمل بوابات في الابعاد، وقدرت تنقل الازازة وهي بتقع وترجعها تاني على الترابيزة. من ساعتها هو بيتدرب معاها وبيخليها تطور قدراتها دي، وبيجرب ان يخليها تحتفظ بحاجات اكبر في بوابة الابعاد اللي جواها. وشوية بشوية كانت أن قوتها بتزيد، بس المشكلة ان الست اللي كانت قابلته مرة في الشارع وكانت عاوزة تقتل أن كانت مراقباه، وبتصور أن وهي بتستخدم قواها الخارقة علشان تبلغ عنها منظمة حماية السلام اللي بيسيطروا على الديمونز وبيقتلوهم. في اليوم ده كنتو لما بيرجع بيته بيخلي أن تخرج من بوابة التخزين طبق مكرونة، والغريب في الأمر ان الطبق كان لسه سخن مع انه خلاها تحتفظ بيه من 3 أيام أول ما مامته عملتها، وما زال سخن وبحالته زي ما يكون لسه مطبوخ حالا. بيعرف ان بوابة التخزين اللي أنها بتمتع بيها خارج حدود الزمن ومش بتأثر بأي عوامل زي العالم الخارجي. ساعتها أمه بتقرر انهم يستغلوا قدرة أن دي وبتجيب له كل المنتجات اللي عندهم في البيت واللي صلاحيتها كانت قربت علشان أن تخزنها على ما يجوا يستخدموها بدل ما صلاحيتها تنتهي ومش هيعرفوا يوفروا غيرها. ساعتها كانت الست اللي مراقبة كنتو جايه تطالب أمه بإنها تسلم الديمون اللي مع ابنها، بس والدته بتكلمها على انه مفيد ومش مؤذي، حتى انها بتحتفظ بالحاجات من غير ما تخسر. ساعتها الست بتتهمها ان ربنا غضبان عليها علشان كده كنتو جسمه متلوث بجسيم ديمونيوم واندمج في جسمه ومش هيعيش كتير. هي بتقول لها كده علشان تضايقها لما بتلاقيها رافضه تسلم أن. ساعتها والدة كيتو بتقفل الباب في وشها وبتقعد تبكي وهي منهاره، ولما بترجع في الاشباك بنكتشف ان العلامه اللي في وش كنتو حوالين عينيه هي اصابه قديمه بسبب جسيم الديمونيوم اللي تعرض له واندمج في مخه. ولما والدته بتعرضه على الدكاتره بيقولوا لها انه مش هينفع الاستئصال الجراحي لانه اندمج في مخه خلاص وخلاياه العصبيه وصعب جدا استئصاله. المشكله ان الجسم ده مش هيفضل صغير كده، ده هيكبر ويتطور لغايه ما يبقى كائن ديمون كامل ويخرج من جسم كيتو اللي وقتها هيكون مات. كل الدكاتره بياكدوا لها ان كنتو مش هيوصل لسن المراهقه اصلا وانه هيموت قبل كده. في الوقت الحاضر كانت الست اللي شاغله بالها بيهم دي اتصلت بمنظمه السلام تبلغ عن أن وتبعت لهم صورتها وبتقول لهم على قواها. اول ما الموظفه بتسجل البلاغ وبيانات أن وقدراتها بيشتغل الانذار، وبتكتشف ان ديمون نادر جدا واخطر ديمون موجود في العالم ومطلوب القبض عليه واسره باي طريقه. رئيس منظمه السلام بيهرب بالموضوع في لحظتها وبيكلف واحد من رجالته انه يتعامل مع الموقف ولازم يقبض على الديمون الخطير ده. في الوقت اللي بيلاقي واحد من مروضي الديمون كان الديمون الخاص بيه اسمه كاسبر بيتمتع بقوى الاختفاء وان اي حاجه بيلمسها بتبقى خفيه، ولما صاحبه بيقول له يخليه خفي كاسبر بيلمسه وفي لحظه بيبقى خفي. ساعتها كان كنتو في الحديقه بيلعب مع أن لما زمايله المتنمرين بيضايقوه كانوا عاوزين ياخدوها منه علشان يقتلوها، وفجاه المروض الخفي كان في عربيته الخفيه وبيسوق بسرعه ناحيه كنتو وأن عاوز يدوسهم، بس أن بتتصرف بسرعه وبتخرج من بعد التخزين الاغراض الكبيره اللي كانت مخزناها وبتخلي العربيه تتقلب. ساعتها صياد الجوائز ده بيخرج منها وبيقرب من كنتو عاوز يسلمه أن،
بس كنتو بيهرب بيها في اللحظة اللي العربية بتنفجر فيها، بس كاسبر بيطارده والمشكلة انه خفي، يعني كنتو مش هيعرف الضربة جاية له منين. هنا بنرجع لمشهد البداية، كنتو وهو بيهرب بيخبط في كاسبر الخفي اللي فجأة بيرمي عليها أعمدة حديد، بس من حسن حظه إن أنا معاه لأنها بتخرج شجرة من بوابة تخزينها وتحميه بيها. ساعتها كنتو بيهرب وصياد الجواز بيكهرب كاسبر علشان هرب منه، بيخليه يطارده تاني ويمسكه بسرعة، بس أنا بتنقذ كنتو للمرة التانية وبيهربوا هما الاتنين. في الوقت اللي كان فاكر إنهم بقوا في أمان من صياد الجواز بيتفاجئوا بإنه خلى كاسبر يخفي كل حاجة في المدينة علشان يشوفوا كنتو ما يعرفش يستخبى منه. فعلا اول ما بيشوفوه بيجري عليه وبيهاجمه وبيرمي عليه خناجر بسرعه رهيبه، وان كانت عماله ترمي على صياد الجواز اغراض من اللي كانت مخزناها، بس هو بيتفاداها وساعتها بيخلي كاسبر يخفيه تاني عشان كنتو يعرف هو فين، بيرمي عليه علبه دهان بيغرقه بيها. في الوقت اللي كانت والدته عرفت ان كنتو في خطر وبتدور عليه لغايه ما بتلاقي مفاتيحه وبتعرف مكانه. وقتها كان صياد الجواز رمى خنجر على كنتو كان هيقتله بيه، لولا ان أنا بتعمل بوابه ابعاد وبتبلع الخنجر وبترجع ترميه على صياد الجواز ويصيبه ببقه ويوقعه على الارض. كنتو بيستغل الفرصه وبيحرر كاسبر وبيشيل الطوق اللي بيتحكم فيه وبيديله حريته. اللحظه دي كانت امه وصلت وبتجري تطمن عليه، بس صياد الجواز كان لسه عايش وبيرمي الخنجر على كنتو، بس بيصيب امه في قلبها وبتقع ميته. اما كاسبر فبيقتل صياد الجواز ساعتها انتقاما من اللي كان بيعمله. بعد كنتو وهو قاعد جنب جثه امه بيبكي، بيسمع صوت الساعه وبيفتكر الديمون اللي بيرجع الزمن واللي بيقولوا عليه، فبيقرر انه يروح مدينه كيوشو يدوروا عليه علشان يخليه يرجع الزمن وينقذ امه من الموت. بيطلب من أنا انها تحتفظ بجثة امه جواها لغايه ما يلاقوا الديمون اللي بيتحكم في الزمن. كنتو بيسافر الطريق مشي، وفي الكام يوم دول كان خلص كل الاكل اللي كانت أنا مخزناه، وكنتو كان بيدور في كل الاماكن المهجوره على اكل معلب بس للاسف مش بيلاقي. ولما بيلاقي المكان ضلمه أنا بتطلع له كشاف ينور بيه، ساعتها بيتصدم لما بيلاقي قدامه وحش ديمون على شكل ايد مليانه اصابع بيهجم على كنتو وبيمسكه وكان هياكله، بس أنا بتنقذه وبترمي كل الأغراض الكبيرة اللي كانت مخزناها عليه. كنتو وأنا بيهربوا من المكان لغاية ما بيخرجوا من الباب، وأنا بتسده في الآخر علشان ما يلحقهمش. ومن بعدها كنتو بيكمل رحلته، بيدخل منطقة خطرة جدا عليها تحذيرات في كل مكان إن كائنات الديمون في كل حتة، بس كنتو مش بيهتم، كان لازم يكمل طريقه علشان يوصل كيوشو ويدوروا على ديمون الزمن. في الوقت اللي كان نام اخيرا في مكان مهجور وبيصحى على حركه ديمون قريب منه، وبيتفاجئ ان الديمون ده بيتكلم، بس بيكتشف ان صاحب الديمون هو اللي بيتكلم من خلال الضوء اللي على جسم الديمون، وكمان شايفه من خلال الكاميرا. وقتها كنتو بيطمن ان في بشر قريبين وبيخرج يقابلهم بره، وكان مراود ديمون مسافر مع 2 بينقلوا بضايع وادويه للمدينه. لما بيلاقيهم رايحين في اتجاه الغرب بيمشي معاهم وهو يبقى في امان وكمان يوصل اسرع، بس هم في الطريق بيهاجمهم قطيع من الديمون المفترسين، بس أنا بتنقذهم وبترمي على الديمون المتوحشين اغراض من اللي مخزنينها. وبارون هو كمان بيهاجم الوحوش وبيرميهم بأسهم، وكنتو كان فاكر انه بيقتلهم، بس المراقب بيقول انه بيتجنب اصابه اعضائهم الحيويه وبيشل حركتهم. ولما بيقرروا انهم يرتاحوا من الطريق شويه ويعملوا معسكر، المراقب بيشوف الجائزه المحدده اللي يقبض على أنا و100 مليون. وقتها بيبدا يفكر في انه يتفق مع الاثنين التانيين ويسرقوا أنا من كنتو ويسلموها وياخدوا الجائزه، خصوصا انه محتاج الفلوس جدا علشان يعالج اخوه الصغير ويستقر في مكان بعيد. بس لما بيعرض الفكره على تاكيدا زميله بيتفاجئ بردة فعله انه مش عاوز يزعل كنتو ويفرقوا عن أنا لانه شايف قد ايه هو بيحبها. ساعتها بيخلي بارون يقتلوه، وورجا بيرجع المعسكر وعامل انه ما يعرفش مكانه ولانه شافه. فجأة بيخلي بارون يهاجم زميله التاني وكنتو علشان ياخد أنا. اوراجا كان الطمع عميه وبيطارد كنتو اللي بياخد أنا وبيهرب باقصى سرعه، بس اوراجا بيخلي بارون يطارده. ولما كنتو كان بيجري منه على الكوبري يخلي أنا تخزن كل المسامير اللي تشوف واللي هي اصلا مثبته الكوبري الحديد. واول ما اوراجا بيجي بالعربيه وراه الكوبري بيبدا يتهد بيه، وكان هيقع من فوق الجبل لولا ان بارون لحق ودعم العربيه لغايه ما رجع للامان. ساعتها اوراجا بيكهرب بارون علشان ساب كنتو يهرب منه هو وأنا وبيحملوا مسؤوليه هروبهم. في الوقت ده كان كنتو استخبى بين الصخور وبارون مش بيشوفه. وتاني يوم كان كيتو بيكمل طريقه من الحديقة العشبية لما بيشوف اوراجا اللي كان مركب مستشعرات حركة في كل مكان هناك، بيحاول انه يعدي من غير ما اوراجا يشوفه، بس للاسف المستشعرات بتلقط حركته. ساعتها اوراجا بيطارده هو وبارون، ولما كنتو بيحاول انه يهرب في منطقة انعدام الجاذبية اوراجا بيوقعه وبيدوس عليه بالعربية. فجأة ان كنتو ما ماتش ولا حاجة، وأن بقوتها قدرت تعمل حفرة في الارض بيحتموا فيها من العربية لغاية ما بتعدي. فجأة كنتو بيهجم على بارون وبيتعلق فيه وبيحاول انه يكسر الطوق اللي عليه، بس مش بيعرف وبيقع في نهاية الامر. وأنا بتهاجم اوراجا لغاية ما بتتسبب انه بيقع بالعربية من على المنحدر. ساعتها بارون بيطير ناحيتهم بسرعة علشان ينقذ صاحبه وأنا، بس للاسف انه بيمسك اوراجا من دراعه الآلية اللي مش بتتحمل وزنه وبتتكسر وبيقع هو على العربية وأنا بتنجو، بالرغم من معاملة اوراجا لبارون لانه كان بيحبه جدا وكان عاوز ينقذه، وبيزعل لما بيموت. وده بيدل ان الكائنات دي مش شريرة بطبعها ابدا زي ما البشر فاكرين. بعدها كنتو بيكمل طريقه مع صديقته أنا،
وبالصدفة بيقابل تاكيدا وزميله اللي بنكتشف انهم لسه عايشين، لان بارون الظاهر بقتلهم علشان يرضي اوراجا وبس، وتعمد انه يتجنب اعضائهم الحيوية وانه يتسبب لهم في نزيف شديد. والاتنين بيعرضوا على كينتو انه يرجع معاهم طوكيو، بس هو بيرفض وكان مصمم انه يروح مدينة كيوشو. ساعتها تاكيدا بيديله شنطة فيها اكل وكل اللي ممكن يحتاجه في رحلته، وبيكمل كينتو طريقه لوحده وكله اصرار. في الوقت اللي بنشوف غابة واسعة في سفح جبل فوجي كان معمول حواليها سياج علشان يمنعوا الناس من دخولها، لان في وحش ديمون خطير بيقتل اي حد. بس مش كل الناس بتسمع الكلام. بيدخل الغابة 2 شباب وهناك بيلاقوا الوحش، واحد منهم كان بيهرب منه وهو هيموت من الرعب اصلا، وزميله بيحاول بيخليه يستخبى بسرعه، بس من حظهم ان الديمون المتوحش بيقتلهم هما الاثنين. وقتها كان كيتو وصل مدينه قريبه من الجبل، ولما بيدخلها كان مبهور بكل حاجه فيها، بس بيسمع الناس بيتكلموا عن سينجيو الديمون المتوحش. بالصدفه بيشوف 3 اطفال بيسرقوا من الباعه، ولما بيوقعوا كينتو ان بقوتها بتاخد منهم المسروقات، وكينتو بيرجعها لصاحبها تاني. ولانه ما كانش لاقي مكان يبات فيه بيروح عند الكوبري علشان ينام الليله دي، بس بتقابله بنت اسمها كايدي والديمون الخاص بيها، تعرف عليه وبتاخده الفندق علشان يكون في امان. كايدي كانت مستغربه من ان انا مفيش عليها طوق وما زالت بتطيع كينتو بشكل غريب. بنكتشف انها تبقى حفيده رئيس منظمه السلام نفسه. وتاني يوم كان ال3 اطفال المشردين راحوا الغابه اللي فيها سينجيو ودوروا على اكل ولا اي حاجه تفيدهم، بس للاسف بيتعرضوا لهجوم من سينجيو. كايدي لما بتعرف خطة كينتو بتقول له ان ديمون الزمن ده ما هو الا اشاعة، بس كينتو مش بيصدق وكان عاوز يتاكد بنفسه علشان لو كان موجود فعلا يساعده ويرجع له امه. في الوقت اللي كانوا بيتكلموا فيه بيشوفوا البنت الصغيره جايه بتجري هي واخوها، ويستنجدوا باهل المدينه ويطلبوا منهم يساعدوهم وينقذوا اخوهم الكبير اللي اتحبس في السوق المهجور، وسينجيو بيطاردهم. مراودي الديمون الموجودين في المدينه بيرفضوا يتدخلوا او يساعدوهم، وكايدي هي الوحيده اللي بتطوع للمهمه دي. ساعتها كينتو مش بيسيبه وبيقرر انه يروح معاه علشان يساعدهم، بما ان أنا ممكن تحرره في ثواني من غير اي صعوبات. كينتو كان مصمم انه يروح معاها علشان حاسس بالذنب لانه اللي اخد منهم المسروقات امبارح. المهم ان كايدي و2 من المدينه وكينتو بيروحوا السوق القديم، بس سينجيو بيهاجمهم في لحظه ومش بيعرفوا يقتلوه ولا يتغلبوا عليه. حتى ديمون الدرع بتاع كايدي ما كانش عارف يسيطر عليه، ولما اخيرا بينجحوا في انهم يوقعوه من الدور الثاني بيتفاجئوا انه اختفى شويه، وبيلاقوا الولد المحبوس وأنا في لحظه بتنقل الصخور اللي كانت فوقه وبتحرره. بس ساعتها كينتو بيلاقي شنطه على الارض وفيها ديمونز صغيرين مقتولين، فالولد بيقول انه اصطادهم وقتلهم على امل انه يبيعهم في المدينه بسعر كويس ويكسب فلوس يعيشوا منها. ساعتها كينتو كان حاسس بحزن فظيع، وكايدي بتاخد بالها وعلشان تهون عليه بتقول انهم لازم يعملوا كده لان الديمون لو اتكسروا واعدادهم زادت مش هيعرفوا يسيطروا عليهم، والبشر مش هيلاقوا مكان يعيشوا فيه. بعدها وهم خارجين من السوق بيهاجموا سينجيو تاني وكان هيقتلهم كلهم. ديمون كايدي بيحاول انه يسيطر على سينجيو وياكله بس مش بيعرف ابدا، وكايدي بيترميه بالاسهم وكانت عاوزه تصيبه بسهم متفجر، بس علشان سينجيو كان بيتحرك بسرعه رهيبه ما كانتش عارفه تصيبه في مقتل. ساعتها كينتو بيساعدها ويخلي أنا تعمل بوابه تنقل الاسهم بشكل مباشر وتصيب سينجيو، لغايه ما كايدي بتثبته وبتعرف اخيرا تصيبه بالسهم المتفجر. واول ما بينفجر فيه الكل بيرتاحوا انهم قتلوه ونجوا بحياتهم. بس المفاجاه ان سينجيو كان لسه عايش لان قوته الخارقه كانت انه مش بيموت وبيرجع جسمه يلتئم تاني ودراعاته بتضعف. ساعتها بيعرفوا ان ده السبب في ان صاحبه حاول يقتله وتخلى عنه. كل اصابه له في محاوله قتل بيتعافى منها وبيطلع له مكانها عدد اكبر من الاذرع. ساعتها بيهاجمهم وبيهد الارض من تحتهم وبيقعوا للدور اللي تحت. ساعتها أنا بتهاجمه بس هو بيرميها بعيد وكان هيقتلها بالسيف، بس كينتو بيدافع عنها وبيحميها. والغريب ان سينجيو لما بيلاقي كينتو بيضحي بحياته علشان يحمي دومون بيتراجع، خصوصا لما بيشوف العلامه اللي في وشه وان في ديمون على راسه، وزي ما يكون تواصل معاه واقنعه انه يستسلم ويبطل قتال. ساعتها كايدي بتخلي اجنس الديمون بتاعها ياكله، وبعدها بيرجعوا المدينه والاطفال اللي كينتو خاطر بحياته علشانهم كانوا عاوزين يخطفوا أنا منه علشان يسلموها وياخدوا المكافاه، بس كايدي بتمنعهم. وتاني يوم كايدي وكينتو بيمشوا مع بعض ونكتشف ان شينجيو لسه باقي منه جزء ولسه عايش. كينتو بيوصل مدينة ناغويا هو وكايدي، وفي الوقت اللي كانوا ماشيين بين أنقاض المدينة اللي كان شباك العنكبوت مغطيه ومغطي كل حاجة فيه بيشوفوا مروحية بتقع. ساعتها بيجروا على مكانها علشان يشوفوا لو حد محتاج مساعدة، وفعلا كان في دكتور وبنته في الطيارة محبوسين وبيحاولوا يخرجوا، وكينتو وأنا بيساعدوهم فعلا. بيتفاجئوا ساعتها بديمون زي العنكبوت عملاق جدا، كانت أدراعه مندمجة بأنقاض المدينة وشكله مرعب، وعلى ظهره قلعة المدينة علشان كانت عاجباه جدا. الديمون العنكبوت بياخد الطيارة من قبل ما يخرجوا منها، أول ما بيشيلها كايدي والدكتور بيوقعوا من ارتفاع عالي، وكينتو وبنت الدكتور بيتحبسوا في الطيارة. في الوقت ده كايدي كانت مع الدكتور في المدينة، والدكتور بيعلن عن مهمة لمروض الديمون اللي في المدينة وجائزة كبيرة اللي يساعد في انه يرجع بنته. لما كايدي بتشوف مبلغ الجائزة بتستغرب وبتسأله عن وظيفته، بيقول لها انه دكتور جراح وكان بيعمل عملية طارئة في مدينة تانية، وهو راجع بالطيارة بيعدوا في سرب ديمون ومحرك الطيارة بيتكسر وبيحصل اللي حصل. الديمون والعنكبوت كان احتفظ بالطيارة ولاحظ انه متعلق جدا بأغراضه واي حاجة بتعجبه.
بالليل الدكتور مش بيعرف ينام، ولما بيتكلم مع كايدي بيقول لها ان كنتو مش هيعيش كتير لانه عارف ان العلامه اللي في وشه سببها وسيم ديمونيوم موجود في راسه، واول ما الديمون ده نموه بيكتمل وبيفقس كنتو هيموت. الدكتور كان عارف المعلومات دي لان ده نفس اللي حصل مع زوجته، والديمونيوم كان ملتصق بقلبها، وعلى ما جه يعمل لها عمليه زراعه قلب كان الديمونيوم فقس وهي ماتت. تاني يوم كنتو وبنت الدكتور بيخرجوا من الطياره وبيحاولوا انهم يهربوا من قبل ما يرجع تاني، في الوقت اللي كان 3 من صياد الجوائز يوافقوا على المهمه وراحوا مع الدكتور وكايدي، وبيتمنوا ان الاولاد ما يكونوش لمسوا اي اغراض من بتاعه الديمون العنكبوت لان ده بيخليه يغضب جدا. ساعتها كانت البنت اللي تسببت في تدمير عدد كبير من اغراض العنكبوت وتمثال السمكه الذهبيه اللي بيحبه، فهو بيغضب جدا وبيطاردهم بجنون وكان عاوز يقتلهم. من حسن حظهم ان كايدي واللي معاها بيوصلوا في الوقت المناسب وهم اصلا بيحاولوا يهربوا منه، بس هو بيثبتهم بشباك العنكبوت على الحيطه، ومروضين الديمون بيهاجموا في الوقت اللي كايدي بيتحكم في ديمون المقص وبتحرر كنتو وتطلب منه انهم يهربوا بسرعه. بعدها بنشوف ان في منظمه السلام اتبعت لهم فيديو لأنا وقت القتال مع بيعرفوا انها ديمون التخزين اللي بيدوروا عليه، وساعتها بيتصلوا بقائد فريق الاسر علشان يروح المهمه دي بما انه الوحيد اللي ممكن يقبض على أنا. ولما بنرجع للديمون العنكبوت كانوا بيحاولوا انهم يقتلوه، بس كنتو وهو بيهرب منه بيقع على الارض وبيتصفى راسه وبيغمى عليه. لما أنا بتلاقيه بينزف ومش بيفوق بتفتكروا انه مات، واول ما العنكبوت بيهجم عليهم تاني أنا بتحول في لحظه، تفتح بوابه زي الثقب الاسود تماما، تقطع دراعات العنكبوت، تحول لكائن ضخم يشبه الكلب وب5 رجلين وبتطير في الجو، ومع كل صرخه ليها كانت بتفتح بوابات لابعاد تانية وبتقتل بيها العنكبوت، بس قوتها بتخرج عن السيطره وبتعمل ثقب اسود بيمحي كتير جدا من المكان اللي حواليها لغايه ما بتفقد وعيها، ولما كنتو بيفوق بيجري عليها وبيلاقيها على الارض زي الورقه بالظبط، بينفخها زي البالونه لغايه ما بترجع تاني أنا اللي هو عارفها وبتستعيد وعيها، وكانوا مبسوطين. بس أنا ما كانتش فاكره اي حاجه من اللي حصل. بس صياد الجوائز كانوا صوروا كل المعركه وبعتوا الفيجو لمنظمه السلام علشان ياخدوا جايزه مقابل المعلومات دي، بما انهم مش هيقدروا يأسروها هما. كايدي بعدها بتروح هي وكنتو على مدينه تانية وبتتصل على صديقه ليها شغاله في منظمه السلام، تسالها عن سبب زياده الجائزه المتحدده على أنا. صاحبتها بتقول لها ان ديمون التخزين ده ليه علاقه باختفاء جزيره سيوري من 18 سنه. كايدي بتروح المكتبه تدور على حادثه اختفاء الجزيره، وبتعرف ان امها كانت على الجزيره وقت الحادثه، وكانت بتفحص ديمون جديد بقوه غامضه، وان الجزيره اختفت تماما بكل السكان اللي عليها زي ما تكون الارض اتشقت وبلعتها. من وقتها وجد كايدي بيكره الديمون وعمل منظمه السلام اصلا علشان يحقق ويوصل للديمون اللي عمل كده علشان يلاقي بنته. في الوقت ده كان كنتو راح المطعم، بس اول ما بيدخل المطعم وبيحس بالنعاس وبيظهر قائد فريق الاسر ومعاه ديمون التخدير بتاعه اللي بيخليه يحذر كنتو وبياخد منه أنا وبيمشي. في الوقت اللي كانوا في منظمة السلام الانذار اشتغل فجأة اول ما فريق الاسر بيوصلوا معاهم أنا كانت بتحاول انها تهرب من العربية باستخدام الاغراض اللي كانت مخزناها، بس قائد فريق الاسر بيخدرها تاني بحراشف ديمون التخدير وبيطلعها من العربيه يحطها في صندوق صغير بيمنعها من استخدام قوتها. كايدي بتروح مع كنتو تقابل صاحبتها وبتطلب منها انها تساعدهم يدخلوا المنظمه علشان ينقذوا أنا، لان طول ما هي بعيده عن كنتو هتفقد السيطره على قواها وهتبقى عنيفه وممكن تمحي المدينه من على وش الارض. ساعتها اتشوين سي بتوافق على انها تساعدهم، وكانت خطتها ان كنتو وكايدي يتنكروا ويدخلوا بكره في وسط طلبه المدرسه اللي جايين في رحله للمقر، وأن لما بتفوق كانت في غرفة متحصنة والدكتور المجنون يبدأ إنه يعمل عليها تجارب ويفحصها، باستغربوا جدا إنها ملهاش أي أعضاء حيوية ولا عظام في جسمها، وجسمها يعتبر فاضي حرفيا، فإزاي هي عايشة أصلا؟ تاني يوم كايدي وكنتو بيدخلوا المقر زي ما كانت اتشوينسي مخططة، والحكاية بتعدي بسهولة. لما بيدخلوا مختبر التجارب وفحص الديمون من خلال فتحات التهوية علشان كوكو نوي اللي خطف أنا ما يشوفهمش. في الوقت اللي الرئيس جد كايدي كان وصل يخليهم يسيبوه لوحده مع أنا وبيتكلم معاها، وبيوريها صورة كنتو وبيقول لها طول ما هي معاه مش هيجيله غير المشاكل وهتعرضه للخطر. ساعتها كنتو جسيم الديمونيوم اللي في راسه بيخليه يسمع أنا ويحس بيها، بيتوجه ناحيتها بعد ما كانوا تاهوا مش عارفين يروحوا من الناحية أنهي. الرئيس كان بيتكلم مع أنا وبيوريها صورة الجزيرة المختفية وإن كان زيها تم استخدام قوته وهم بيعملوا عليه التجارب وفقد السيطرة وأخفى الجزيرة كلها ببعد تاني كان لم تكن واختفى، يعني خزن جسمه. حتى الرئيس كان عاوز يوصل للجزيرة دي بأي طريقة علشان ينقذ بنته. كنتو بيشوف ديمون الشعر المخيف وهم رايحين لأنا، بيعرف يتواصل معاه ويعرف انها بتتألم وبتتعذب هنا وعاوزة تتحرك، وفجأة الازاز اللي محبوسة فيه بيتكسر. تفتكروا بقى ان كنتو هيعرف ينقذ أنا؟ طب الديمون المرعبة دي لو اتحررت ايه اللي ممكن يحصل؟ استنونا في الحلقة اللي جاية واحداث كتيرة ونعرف نهاية مغامرة كنتو ايه اللي هيحصل له لما الديمونيوم اللي في راسه يخرج. هيعيش بمعجزة ولا هيموت؟ خمنوا بقى وقولوا لنا رأيكم في الكومنتات، ودعمونا باللايك والشير للفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس علشان يوصلكوا إشعار الحلقة الجديدة.